السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هناخد بقى أسئلة على شابتر 3، تلخيص سريع كده على شابتر 3 وأسئلة عليه من رواية A Tale of Two Cities أو قصة مدينتين للكاتب الإنجليزي تشارلز ديكنز. شابتر 3 بعنوان The Trail أو المحاكمة. بيقول لك 5 years later Mr. Lorry, Dr. Manette and Lucy had to go to the courthouse Old Bailey as witnesses in a treason case as Charles Darnay, a Frenchman, was accused of being a spy for French against England. طيب ايه يا عم اللي انت بتقوله ده؟ هقول لك يا سيدي بقى. فاكر في شابتر 2 اخر حاجه خالص وصلنا لها في شابتر 2 لما لوسي مانيت راحت لابوها ولقته طبعا فاقد الذاكره اللي هو دكتور مانيت وخدته ورجعت بيه على بيتهم. فبقول لك بعدها ب5 سنين بقى مستر لوري اللي هو موظف البنك ودكتور مانيت لوسي مانيت كانوا مضطرين ان هم يروحوا المحكمه في اولد بايلي كشهود على جريمه خيانه او تهمه خيانه ضد تشارلز دارني. فرنشمان، راجل فرنسي was accused of being a spy for French against England. كان متهم ان هو جاسوس لصالح فرنسا ضد انجلترا، يعني بيتجسس لفرنسا آه، ضد انجلترا يعني. بقول لك Charles Darnay used to travel a lot between England and France, but John Barsad, who said he was his friend, suspected him, so he informed against him. تشارلز دارني ده كان راجل متعود ان هو يسافر دايما، بيتنقل من بين فرنسا وانجلترا، ولكن واحد كان اسمه جون بارسد قال في المحاكمة ان هو كان صاحبه مع انه ما كانش صاحبه ولا حاجة، شك فيه وبلغ عنه الحكومة الفرنسية. His servant روجر كلاي والخادم بتاعه كان اسمه روجر كلاي found lists of the English armies and their positions in Darnay's room and in his pockets, and the prisoner showed them to a Frenchman. الخادم بتاعه روجر كلاي لقى كمان لستة للأسلحة الإنجليزية بتاعت إنجلترا يعني، والمواقع بتاعتها كمان في الأوضة بتاعت تشارلز دارني وفي جيوبه، في جيب هدومه يعني. وشاف كمان تشارلز دارني أو شاهد في المحكمة إن تشارلز دارني كان بيوري الورق ده لراجل فرنسي. سترايفر دارنيز lawyer. سترايفر بقى اللي هو كان المحامي بتاع تشارلز دارني cross examined Barsad and Clay and proved that they were distrusted people as they went to prison before and they worked as spies for the government to tell against people for money and the lists weren't in Darney's handwriting. سترايفر اللي هو المحامي بتاع تشارلز دارني بعد ما فحص جون بارسد وروجر كلاي، اللي هو جون بارسد ده اللي قلنا كان عامل نفسه صاحب تشارلز دارني، وروجر كلاي الخادم بتاعه، واثبت ان هما الاتنين مش محل ثقة لان هما الاتنين اتسجنوا قبل كده وكانوا بيشتغلوا جواسيس لصالح الحكومة، كانوا بياخدوا فلوس عشان يدلوا الحكومة على الناس. وكمان اثبت ان القايمة بتاعت الاسامي دي ما كانتش بخط ايد تشارلز دارني. Mr. Lorry and Dr. Manette's testimonies were not important, as Mr. Lorry said he saw Darney on the ship, but Mr. Lorry was sleeping the entire journey and Dr. Manette couldn't remember anything. الشهادة بتاعت مستر لوري ودكتور مانيت ما كانتش مهمة قوي، لأن مستر لوري قال له فعلا أنا شفت تشارلز دارني على السفينة، ولكن أنا قضيت طول الرحلة تقريبا كنت نايم ما شافش ايه اللي حصل يعني. ودكتور مانيت طبعا زي ما احنا عارفين كان فقد الذاكرة وتايه خالص. Lucy was sorry to testify against Darnay as he was kind to her and her sick father on the ship. لوسي بقى هي اللي كانت صاحية وكانت زعلانة إن هي بتشهد ضد تشارلز دارني لأنه كان عاملها وعامل أبوها المريض معاملة كويسة جدا على السفينة. She said she saw Darnay exchange papers with some French people. قالت إن هي شافت فعلا تشارلز دارني وهو بيتبادل بعض الأوراق مع ناس فرنسيين on the ship, but she didn't see what was on papers. بس ما شافتش إيه اللي كان مكتوب في الورق ده. Darnay told her that he traveled between England and France in secret business under a false name. He also told her that England was wrong in its war in America. تشارلز دارني قال لها أو حكى لها إن هو كان بيسافر دايما بين إنجلترا وفرنسا في شغل سري،
بس ما قالش ايه الشغل. under false name تحت اسم مستعار. وكمان قال لها ان انجلترا غلطانه في حربها ضد امريكا. زي ما احنا عارفين في الفتره دي كانت انجلترا واقعه في حروب مع امريكا، لان انجلترا كانت شايفه نفسها ان هي امريكا ديت مستعمره من ضمن مستعمراتها. ولكن طبعا الامريكان قال لك لا، احنا ايه، هنعمل دوله جديده وملناش دعوه بانجلترا وما احناش تحت وصايتها. فقامت حرب بين الدولتين، بين انجلترا وامريكا. وتشارلز دارني بقى كان ضد الحرب دي. A witness said that he saw Darney in a hotel near an English camp. وكمان في واحد من الشهود قال ان هو شاف تشارلز دارني في فندق قريب من معسكر انجليزي. سيدني كارتون the lawyer's assistant. سيدني كارتون ده كان مساعد المحامي who seemed to be careless and looked at the ceiling all the time. كان شكله كده مش مهتم بالموضوع، يعني مكبر دماغه شوية، وكان معظم الوقت قاعد يبص في السقف. gave a striver a piece of paper. ادى السترايفر اللي هو المحامي بتاع تشارلز دارني، اداله حتة ورقة كده that he looked exactly like Darney. قال له في الورقة دي أو كان مكتوب فيها إن هو شبه تشارلز دارني بالظبط. The lawyer showed the court the likeness between Darney and Carton. المحامي اللي هو سترايفر ورى للمحكمة الشبه الكبير اللي بين تشارلز دارني وسيدني كارتون ده. which made the people suspected their own eyes if the witness saw Darney, Carton or a third person who looked like them. فطبعا الشبه ده خلى الناس كدبوا عينيهم، يا ترى هم فعلا شافوا تشارلز دارني ولا شافوا سيدني كارتون ولا شافوا واحد تالت خالص يكون شبههم هما الاتنين. in the hotel near the English camp. يا ترى الراجل اللي شافوه في الفندق ده كان سيدني كارتون ولا كان تشارلز دارني ولا كان واحد تالت أصلا. Although Carton was untidy and seemed to be careless as he was looking at the ceiling all the time. على الرغم من إن سيدني كارتون زي ما قلنا كان غير مرتب، هدومه مدهولة كده ببعضه، وكان شكله مهمل كده ومش مهتم أصلا بالموضوع وباصص في السقف طول الوقت. He noticed that Lucy was going to faint and asked the officer next her to help her. لاحظ إن لوسي هيغمى عليها وقال للضابط اللي جنبها يساعدها. دارني was announced to be innocent. وتم الإفراج عن تشارلز دارني باعتباره بريء. طيب بعض الأسئلة المهمة بقول لك what was Tilson's bank؟ إيه بنك تيلسون ده؟ هنقول طبعا Tilson's bank was a company in one of the oldest and dirtiest places in London. So they said if young men went into Tilson's and hid him to be old, then he took the flavor of Tilson's. قال لك ان بنك تيلسون ده كان بنك قديم جدا وفي اقدم واقذر مناطق في انجلترا، حتى لدرجه ان هم قالوا انك لو خدت شاب وحطيته في بنك تيلسون ده وخبيته لحد ما يبقى عجوز and to be old then he took the flavor of Tilson's. يبقى يعني لو شاب دخله هيطلع منه عجوز، لان هو يعني ايه، خد من قدم المكان ده. It's a small dark and busy place. People work there seriously. مكان صغير ومظلم والناس هناك بيشتغلوا بجد واجتهاد. It had another branch in Paris. وفي فرع تاني في باريس. يعني البنك ده ليه فرعين، فرع في انجلترا وفرع في باريس. طيب تاني حاجة بقول لك what was accusation imposed on Darney. ايه كانت تهمة او التهمة الموجهة لتشارلز دارني؟ هنقول طبعا the accusation of treason، تهمة الخيانة as Charles Darney used to move from and to England. كان بيسافر من وإلى إنجلترا to tell the French king of the forces the English king prepared. كان بيقول لملك فرنسا عن القوات اللي ملك إنجلترا بيجهزها to send to Canada and North America، عشان يبعتها لكندا وشمال أمريكا. So he was arrested in London. واتقبض عليه في لندن. Who defended Charles Darney؟ هنقول طبعا the famous lawyer. مين اللي دافع يعني عن تشارلز دارني؟ the famous lawyer Mr. Stryver and another lawyer who was interested in looking at the ceiling of the court. He was Mr. Sidney Carton, the miserable lawyer. دافع عنه كان مستر سترايفر المحامي الشهير، ومحامي تاني معاه ما كانش مهتم بحاجة غير اللي هو قاعد يبص في السقف بتاع المحكمة. الشخص ده كان سيدني كارتون، كان miserable يعني بائس ويائس وحالته بالبلة زي ما بيقولوا. What did Barsad say as witness against Darney؟ بارسد ده اللي هو جون بارسد اللي قال إن هو كان صديق تشارلز دارني. وخلي بالكم الاسم ده عشان الاسم ده هيجي لنا تاني في آخر القصة خالص، فركزوا فيه كويس. How was it proved to be false؟ وإزاي تم إثبات كذبه أو إن الكلام ده مش حقيقي؟ هنقول طبعا بارسد said that he was a friend of Darney's. كان صديق تشارلز دارني but he suspected Darney. بس شك في دارني because Darney used to travel a lot.
لأن دارني كان متعود يسافر كتير between France and England, so he asked Cly, Darney's servant, to search his master's pocket. شك فيه لأنه كان دايما بيسافر من فرنسا لإنجلترا، فطلب من كلاي اللي هو الخادم بتاعه Darney's servant to search his master's pocket. قال له دور في جيوبه كده. They discovered واكتشفوا some lists of names of forces and their positions which were in the prisoners' pockets. واكتشفوا بعض قوائم الأسامي اللي كانت معمولة عن الأسلحة الإنجليزية ومواقع تمركزها، ولقوا الورق ده. قالوا يعني إن هم لقوا الورق ده في جيب تشارلز دارني. But the lawyer asked him some questions which proved the witness wasn't honest. ولكن المحامي اللي هو مستر سترايفر سأله شوية أسئلة أثبتت إن هو ما كانش صادق ولا حاجة. And wasn't a friend of Darney's وما كانش كمان صاحب دارني. And Barset went to prison. وتم الحكم على بارسет ده بالسجن بتهمة الكذب طبعا. And was an old spy who told Guinness people for money. وكمان عرف أو اكتشف إن الراجل ده كان شغال جاسوس قديم وكان بيبلغ عن الناس عشان ياخد فلوس. Who was the second witness? How was he proved to untrue? مين الشاهد التاني وإزاي تم إثبات كذبه هو كمان؟ هنقول الشاهد التاني طبعا was روبرت كلاي، اللي هو كان اسمه روجر كلاي مش روبرت كلاي، كان روجر كلاي. who worked as a servant كان شغال كخادم for the prisoner for 4 years ago. شغال خادم عند السجين اللي هو تشارلز دارني يعني لمدة 4 سنين. he found a list of the troops يعني قوات. لقى لستة أو قائمة بقوات in the bucket of his master في جيب سيده اللي هو تشارلز دارني. سترايفر the lawyer المحامي سترايفر proved that Cly was a friend of Barset's and he was also a spy who worked for the government to tell about the people for money. ولكن مستر سترايفر أثبت إن روجر كلاي كان صاحب جون بارسет ده، وهو كمان كان شغال جاسوس لصالح الحكومة بيبلغ عن الناس مقابل الفلوس. he was a thief وكان حرامي كمان who went to prison for a theft واتحبس قبل كده بتهمة السرقة. and he didn't have the right to search his master's pockets وكمان ما كانش من حقه ان هو يفتش في جيوب سيده اللي هو تشارلز دارني. How were the testimonies of Dr. Manette and Mr. Lorry not useful? ليه شهادة دكتور مانيت ومستر لوري ما كانتش مفيدة؟ هنقول طبعا because Mr. Lorry was sleeping the entire journey and Mr. Manette أو دكتور مانيت wasn't aware of anything around him. مستر لوري بمنتهى البساطة كان نايم طول الرحلة، ودكتور مانيت طبعا wasn't aware ما كانش على وعي بأي حاجة. أو ممكن نقول زي ما هو قال دكتور مانيت told them that he was unable to tell anything happened on the boat as he was very ill and couldn't remember anything. دكتور مانيت قال لهم إن هو مش قادر يفتكر أي حاجة أو يقول لهم على أي حاجة حصلت على السفينة لأن هو كان تعبان جدا ومش قادر يفتكر أي حاجة. ومستر لوري said that he was sleeping the entire journey. ومستر لوري قال لهم والله أنا كنت نايم مش متابع بصراحة. How was Lucy's testimony against Darney? ازاي لوسي او ازاي كانت شهادة لوسي ضد تشارلز دارني؟ هنقول طبعا she said that Darney told her that he used to travel a lot between England and France under different names. هنقول طبعا ان تشارلز دارني قال لها ان هو كان متعود ان هو يسافر كتير ما بين انجلترا وفرنسا تحت اسم مستعار او تحت اسماء مختلفة. She also said that she saw Darney exchanging papers with some of the people on the ship. وكمان قالت ان هي شافت تشارلز دارني هو بيبدل ورق او بيدي ناس ورق على السفينة. Why was Lucy sorry to testify against Darney? ليه لوسي كانت زعلانة عشان شهدت ضد تشارلز دارني؟ Because Darney was kind and helped her and her father on the ship, but her testimony might do him harm. لأن طبعا تشارلز دارني كان طيب وكان وساعدها هي وأبوها على السفينة، وهي كانت فاكرة إن الشهادة دي هتبقى ضده أو ممكن تأذيه يعني. How did Mr. Stryver smash the last witness testimony? ازاي مستر سترايفر حطم شهادة الشاهد الأخير؟ هنقول طبعا when the witness said he saw a man like the prisoner waiting in a hotel at night near an English camp. الشاهد الأخير ده
قال إن هو شاف واحد شبه السجين ده مستني في فندق قريب من معسكر إنجليزي. Stryver proved to the court that his assistant Sydney Carton looked exactly like Darney, which made people suspect their eyes and weren't sure whether the witness saw Darney, Carton, or a third person who might look like them. بمنتهى البساطة لأن هو الشاهد التالت قال إن هو شاف واحد شبه تشارلز دارني بالظبط قاعد في فندق جنب معسكر إنجليزي. فدكتور مستر سترايفر ورى للمحكمة المساعد بتاعه اللي هو سيدني كارتون اللي كان شبه تشارلز دارني بالظبط، لدرجة إن الشهود شكوا في عينيهم يا ترى هما فعلا شافوا سيدني كارتون ولا شافوا تشارلز دارني ولا شافوا واحد تالت شبههم هما الاتنين. فطبعا بدأوا يشكوا في نفسهم يعني. How did Cartoon prove he was clever in the court؟ ازاي سيدني كارتون اثبت ان هو كان شاطر في المحاكمة دي؟ سيدني كارتون looked careless and looked at the ceiling all the time، على الرغم من انه كان قاعد مهمل كده ومكبر دماغه يعني وباصص في السقف طول القعدة. but he noticed that he looked exactly like Darney، ولكنه لاحظ ان هو شبه تشارلز دارني بالظبط. which made the witness who said he saw Darney near an English camp suspect his eyes whether he Cartoon Darney or somebody else. ولكنه مع ان اللي هو قاعد اساسا باصص في السقف ومكبر دماغه من المحاكمة كلها، ولكنه لاحظ ان كان تشارلز دارني شبهه بالظبط، وده خلى الشاهد شك في عيونه او كدب عيونه بمعنى اصح. يا ترى هو فعلا شاف تشارلز دارني ولا سيدني كارتون ولا شاف واحد تالت خالص. كارتون was the first person to notice that Lucy was about to faint، وكمان كان اول واحد لاحظ ان لوسي هيغمى عليها. Why did Lucy faint in Old Bailey؟ ليه لوسي أغمى عليها في Old Bailey اللي هي المحكمة يعني؟ هنقول she was sorry to testify against Darney because he was kind and helped her and her father، لأن هي كانت زعلانة إن هي بتشهد ضد تشارلز دارني لأنه كان طيب معاها وساعدها هي وأبوها on the job. but her testimony might do him harm، ولكن شهادتها ممكن تأذيه. طيب هنا بقول لك comment on the following، علق على الكلام ده. طبعا مين قال لمين وامتى يعني. The prisoner was as opening his conversation with me as he was kind and good and useful to my father. I hope I may not repay him by doing him harm today. طبعا طالما my father يبقى لوسي بتتكلم على تشارلز دارني على طول. فقال لك these words were said by Lucy Manette to the attorney general اللي هو المدعي العام يعني. الكلمات ديت قالتها لوسي للمدعي العام when she was asked if she met Charles Darney or not، لما سألوها شفتي تشارلز دارني قبل كده ولا لأ. she told the court that Charles was a kind, good and useful man as he advised her and told her how to look after her father، لأن كان تشارلز دارني كان طيب جدا معاها وعملها معاملة كويسة ونصحها كمان ازاي تتعامل مع أبوها. to keep him well away from the wind، ازاي تبعده وتحافظ على صحته بعيد عن الرياح يعني هم على السفينة. she hoped not to cause Charles any harm or hurt by her testimony، وكانت بتتمنى كمان ان هي ما تأذيهوش او ما تسببش في اذاه بالشهادة بتاعتها دي. officer look after the young lady، help the gentleman to take care of her، don't you see she will fall؟ طبعا خلي بالك منها هتقع هيغمى عليها. طبعا ده مين زي ما لسه قايلين من شوية اللي خد باله منها؟ طبعا سيدني كارتون، وكان بيتكلم على لوسي مانيت when she was about to faint لما كان هيغمى عليها. These words were said by the lawyer interested in the ceiling of the court، المحامي اللي كان قاعد يبص في السقف اللي هو مستر كارتون أو سيدني كارتون. as he was the first man to notice that، أول واحد كان يلاحظ الموضوع ده. he was sad as he saw Lucy fell on the ground، وكان زعلان لما لقى لوسي بتقع على الأرض. and went out to ask Mr. Lorry about her، وطلع كمان عشان يسأل مستر لوري عليها يطمن عليها after going out of the court، بعد ما طلعوا من المحكمة. then Carton went back to tell Charles Darney that Lucy would be better soon، ورجع بعد كده عشان يقول لتشارلز دارني إن هي هتبقى كويسة ما تقلقش. طيب بعض الأسئلة بقى اللي مش مجابة بيقول لك why did Mr. Lorry, Dr. Manette and Lucy have to go to Old Bailey؟ because ليه هم راحوا Old Bailey للمحكمة يعني. because they were asked or were ordered to go there to testify in the court عشان يشهدوا في المحكمة. What was Darney accused of in England؟ ايه كانت تهمة تشارلز دارني؟ طبعا he was accused of treason for France against England، كان متهم بالتجسس او بالخيانة لصالح فرنسا ضد انجلترا.
How were some testimonies unimportant in Old Bailey؟ ليه بعض الشهادات ما كانتش، أو بعض الإفادات يعني اللي هم أدلوا بيها ما كانتش مهمة؟ هنقول طبعا because Mr. Lorry was sleeping the entire journey and Dr. Manette wasn't aware of things around him، لأنه ما كانش واعي بالحاجات اللي بتحصل حواليه. أو because Dr. Manette was very ill. Why was Lucy sorry to testify against Darney؟ ليه لوسي كانت زعلانة عشان شهدت ضد دارني أو تشارلز دارني؟ هنقول طبعا because he was very kind to her and helped her and her father on the ship، لأنه كان طيب معاها وساعدها هي وأبوها على السفينة. How did Lucy unintentionally harm Darney at all Bailey؟ ازاي لوسي بدون قصد أذت دارني في المحكمة؟ هنقول طبعا because she said that he told her that he's working أو he was working in a secret business في عمل سري and he used to travel a lot between France and England، وكان متعود يسافر كتير بين فرنسا وانجلترا. and she saw him أو she said that she saw him exchanging some papers with French men، وكمان قالت إن هي شافته وهو بيبدل بعض الأوراق مع ناس فرنسيين. How was the evidence against Darney in England strong؟ إزاي الدليل اللي كان ضده في إنجلترا قوي؟ How was the evidence against Darney in England strong؟ هنقول طبعا because John Barsad and Roger Cly testified that they found a list of papers, a list of names, أو a list of the armies and troops of England in his pocket. How was Darney saved in Old Bailey؟ إزاي تم إنقاذه؟ هنقول طبعا Mr. Stryver proved that John Barsad and Roger Cly were not innocent أو were not honest، ما كانوش هما الاتنين صادقين. He made them see Sidney Carton who was exactly like Charles Darney، اللي كان شبهه بالظبط. In spite of looking careless Darney proved to alert at Old Bailey. Explain. يعني بيقول لك على الرغم من ان هو كان مبين ان هو مش مهتم ومكبر دماغه ومش اي حاجة، بس تشارلز دارني اثبت ان هو كان منتبه جدا. مش تشارلز دارني بقى، المفروض سيدني كارتون. هنقول طبعا because he noticed the likeness between him and Charles Darney، ان سيدني كارتون لاحظ الشبه بينه وبين تشارلز دارني and that he noticed that Lucy Manette was about to faint، لاحظ ان هي كان هيغمى عليها. he was the first one to see that she was about to faint. Do you expect to be paid for giving evidence؟ هل انت متوقع انك تاخد فلوس على شهادتك دي؟ طبعا ديت كان اللي قايلها طبعا هتبقى مستر سترايفر to روجر كلاي and his friend اللي هو كان اسمه جون بارسد. I might not repay him by doing him harm today. طبعا دي كانت لوسي مانيت was speaking about Charles Darney. Another man just like him might chance to be in that hotel. طبعا ده مستر سترايفر اللي كان بيتكلم على تشارلز دارني and the likeness between him and his assistant. Don't you see that she will fall؟ طبعا ده كان سيدني كارتون بيتكلم على بيكلم الضابط talking to the officer who was standing beside أو next to Lucy Manette when she was about to fall down أو faint عموما، يغمى عليها يعني. طيب كده يكون خلص chapter 3. هتلاقي الشرح موجود على القناة، وده كده التلخيص بتاعه والأسئلة بتاعته، وكده يكون كل حاجة تمام. ولو حد محتاج أي حاجة تكتبها لي في الكومنتس أو يبعتها لي على الواتساب، هتلاقوا الرقم بتاعي موجود على القناة. ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.